بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا حبايبي ده بحر عجيبة، شايفين الجمال بتاع البحر؟ سبحان الله. بس البحر ده يا جماعة للفرجة بس مش للحمى، ماشي؟ كاتبين يافطة بره ممنوع الحمى، للتصوير بس. بصوا الجمال بتاع التصوير. هوريكم التصوير. في ناس قاعدة، بصوا الجمال، بصوا الطبيعة بتاعت ربنا جميلة ازاي. شايفين بقى الصخر عامل ازاي، شايفين الناس كل دولت بيتصوروا بس ممنوع للحمى. بصوا الجمال هنا. انا عايزة اقول لكم مطروح كلها جميلة الصراحة، اللي ما جاش مطروح يا جماعة يجي مطروح. شايفين الصخر، شايفين الجمال، شايفين الناس كلها بتتصور. جميل البحر يا جماعة، بس ما فيش حمى فيه عشان خاطر هو غريق جدا، بس في حاجات جميلة. انا هكمل لكم بقية الفيديو، بس في ناس معدية. بصوا الجمال، بصوا الطبيعة، وبصوا الحلاوة عاملة ازاي. ودي التاج بنت اختي اهي. تعملي باي باي للناس يا تاج. تاج كريم اهو. حازم يا جماعه النهارده تعبان، فسبته في البيت مع ماما عشان خاطر المشوار كان بعيد، وهو اصلا قال لي مش عايز اجي. كلم الناس يا كريم. قول ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناه. اللقطات من الناحيه الثانيه حلوه. ما دخلتيش؟ بصوا الناس هنا كاتبه اساميها وكاتبه من الجمال. سبحان الله. شايفين الطبيعه بتاعت مطروح والجمال. ده لو كان منط ده. ابني اللي بيتكلم ده يا جماعه، اصل ابني عويم. ايدك. لازم يا جماعه تشوفوا، لازم.
بالك بقى. ده كده بقول لك ايه؟ طب تعرف ان في نادرة